الصوت؟ يلا ابو هاشم ايش راح تقول له؟ المن عايشه وحال ارده من حال ما ظل شي واقول الخاطر الضال جزت ذيك الليالي وراحت البال من جفوف ابو فاضل الاحبال المن عايشه المن صابر المن ظل انغضب ليش ظل بس كان يا عيوني النوم بس كان دمع دم يا عيوني النوم صبين بعد شو تقول زينب؟ تقول المن عايشه المن يا دنيا يهون كل شي وحتى ما بجاي ما ظل شي واقول لك هونك وياي وحيدي حسين حسبالك يا دنيا شويه كل شي حسين الهواي يا دنيا شويه كل شي حسين الهواي. الله وانت ايش تقول له؟ يا حبيب امك تعال طالت الغيبة تعال الله يا حبيب الحركات امك تعال طالت الغيبة